20 في 4 فبراير بدأت عملية عسكرية خاصة في أوكرانيا. تنفيذ المهام المعينة لحماية شعبنا في صف واحد، ضمان أمن وطننا الأم. الجنود والضباط الروس فعل شجاع مثل الأبطال الحقيقيين لنا، ويجري القتال مع فهم كامل لبر قضيته. وحتى بعد إصابتهم لا يزال الجنود والضباط في الرتب يضحي بنفسه حياته لإنقاذ رفاقه في السلاح. المدنيون أثناء القتال جنودنا والميليشيات كولوسنك تظهر البطولة الجماعية حقا. ألاحظ أن الموظفين محكمة من ألوية البنادق تعمل على عدة جبهات. الذهاب تحت قيادة العقيد أليكسي بوريسوفيتش بيرغر في المنطقة، متحمس وكسر المخطط لها بعمق للدفاع. ولا القوميون عززوا المعدات خلال تقريبا 8 سنوات. قائد دبابة فصيلة حراس الملازم فيكتور سيكوليك خلال الإرادة خراب خمس دبابات. 20 في 5 فبراير في المنطقة. المسؤولون قائد سرية 160 من فوج الدبابات الثالث الكابتن أليكسي ليدكين. تواجه التهاني القوميين العد 15 الدبابات وتكريم عيد الحب. هاجم مع مقاتلي خصمهم. ضوء دمرت جميع الدبابات. شرح ضمان تحقيق المهمة القتالية. ضياع حسن ووقعت قال الجريمة. الموازم أول مجوميدوف الكونفرس لا شيء. غازي ماغندوفا لقب بطل روسيا، وللأسف بعد وفاته أخشى أنه أمر بثقة مقاتليهم كقائد حقيقي يأخذ المرؤوسين. تم استلامها بالفعل. إصاب بالغة، قاتل حتى النهاية، وتقويض قنبلة يدوية من قبل المسلحين المحيطين به. ونفسه لقد اتخذ هذه الخطوة لأنني أفهم فهم مع من كان يتعامل معه من قبل النازيين الذين يسيئون معاملة الأسر، وقتل بوحشية. أنا شخص روسي كما يقولون، لدي دائرة في منازل إيفان، ولكن عندما أرى أمثلة على مثل هذه البطولة كيف سيكون الشاب؟ معايير ليونيد غازي ماغندوف سكان داغستان الأصليين في الإجراء حسب الجنسية. محاربون الآخرون لا أريد أن أقول أنا على وفاق. أنا حتى رجل عجوز، أجيشاني، إنغوش، تتار، روسي، يهودي، مورفينكين، أوسيتيا. جميعهم أكثر من 300 مجموعة وغنية من المجموعات العرقية في من روسيا. المستحيل أن تدرج. أعتقد أنك تفهمني، لكني فخور بأن أكون جزءا من هذا العالم، جزءا من هذا العالم قوي قوي. العديد من الشعب الوطني في روسيا. وفي الوقت نفسه لن نتخلى أبدا عن قناعتي بأن الروس والأوكرانيين إنه شخص واحد، على الرغم من أن بعض سكان أوكرانيا ترهيب، العديد من البكم أسفل من قبل النازية، الدعاية الاشتراكية، والذي بوعي بالطبع ذهب الطريق أعضاء بنديرة أتباع النازية الأخرى، الذي خلال الحرب الوطنية العظمى حارب إلى جانب هتلر. وحقيقة أننا نقاتله مع النازيين تظهر مسار الأعمال العدائية نفسها. اشتراكي، لا يتعلق الأمر بالتشكيلات النازية بينهم. المرتزقة الأجانب بما في ذلك من الشرق الأوسط تغطيها المدنيين كدرع بشري. لقد قلت من قبل، هناك موضوعية تماما. بيانات صور من الفيسبوك. كيف تسدد المعدات العسكرية الثقيلة في المناطق السكنية في المدينة؟ يتصرف بهذه الطريقة قطاع الطرق الأكثر تطرفا، وبدلا من الوفاء بوعد إزالة هذه التقنية التطوير السكني من رياض الأطفال والمستشفيات، العكس، بالإضافة إلى نقل الدبابات والمدفعية هناك ووظائف الهاون. كما احتجزوا مواطنين أجانب رهائن، بما في ذلك الآلاف من الطلاب الشباب
الذين تدربوا في أوكرانيا حتى أكثر من يوم واحد. أبقى في محطة السكك الحديدية في خركوف 3170 يوما من أموال المواطنين، معظمهم من الطلاب، ومعظمهم يستمرون في الصمود حتى يومنا هذا. منها 576 شخصا في المدينة مبلغ غير موجود. هناك عدد من المتطلبات للطلاب الصينيين الذين حاولوا مغادرة البلاد، وأصيب 2 منهم بجروح. قرر مئات الأجانب يسعون لمغادرة منطقة القتال، ولكن لا يسمح للقيام بذلك. في الواقع يحتجزون الرهائن ويجرون أقدامهم أو عرض الإخلاء من خلال المنازل. فيما بعد إنه محرك الأقراص من خلال منطقة القتال بأكملها وإخضاع. جنودنا قدموا ممرات في جميع مناطق التصادم دون استثناء. المقدمة: النقل للأشخاص المسالمين والمواطنين الأجانب. أتيحت له الفرصة للذهاب إلى مكان آمن. سأؤكد مرة أخرى: القوميون لا يسمحون بأن يتم ذلك. في الواقع الآن تشير إلى المواطنين الأجانب نداء إلى سلطاتهم، وهؤلاء بدورهم يجب أن تنطبق على وزارة الخارجية في أوكرانيا. في الواقع الناس فقط تنبت عتبة نافذة. أردأ هو النازيون يعاملون مواطنيهم مع سكانهم. كما قلت، فإنه يختبئ وراء الناس كدروع بشرية. جيشنا يرد على مثل هذه الحقائق عندما تكون في مدن الجمهورية الشعبية جونداس، سيفيرارونيتسك الشيشانية، آخرون سكان العديد من المباني السكنية، الطوابق الوسطى من المبنى في الأسفل، وأيضا ورا حول جدار معرض الآلات الثقيلة هناك. البنادق والدبابات محرك على أسطح الطوابق العليا. الفاشيون فقط قاتلت هكذا، لذا بدون موقف إنساني تجاه السكان المدنيين عندما حاربتهم القوات السوفيتية، بما في ذلك تحرير أراضي أوكرانيا. أقر جنودنا وضباطنا يسعون جاهدين منع وقوع خسائر في صفوف المدنيين، ولسوء الحظ هم أنفسهم يعانون من الخسائر. واجبنا لدعم عائلات القتلى والجرح رفاقنا في السلاح. ذلك قاتلت من أجل أمن الوطن، من أجل شعبنا، من أجل شعب روسيا. جميع أفراد أسر الأفراد العسكريين قتلوا خلال عملية عسكرية خاصة في أوكرانيا. سيتم سرد التأمين أيضا منصوص عليه في القانون التأمينية، بل لمرة واحدة من 7,400,000. كما سيتم دفع التعويض النقدي الشهري لكل فرد من أفراد أسرة المتوفى. ولكن أيضا أعتقد أنه من الضروري تثبيت إضافية: المدفوعات لكل أسرة من الجنود المتوفين، وزارة الدفاع، الأفراد العسكريون، وأعضاء وكالات إنفاذ القانون الأخرى المشاركة في العملية في مبلغ 5,000,000 روبل. جميع الأفراد العسكريين كما ستتلقى الجروح أثناء العملية الجروح المناسبة، أعني التأمين وبدل لمرة واحدة للجروح، الإصابات، الارتجاجات. إذا كان الأفراد العسكريين الذين مروا الخدمة بموجب عقد ولن تكون مقدما، أعلن أنه غير مؤهل للخدمة العسكرية، وسيحصل على بدل لمرة واحدة 2,968,000 روبل في حالة الإعاقة والتعويض النقدي الشهري. وجميع هذه التدابير منصوص عليها بالفعل بموجب القانون. لكن أعتقد أيضا أنه من الضروري توفير مبالغ إضافية للجنود في وزارة الدفاع، الأفراد العسكريون والموظفون في وكالات إنفاذ القانون الأخرى المشاركة في العملية، ولق جرح 3,000,000 روبل لكل منهما. أود أن أؤكد مرة أخرى: الآن على الأراضي الأوكرانية من جنودنا وضباطنا يقاتلون من أجل روسيا، من أجل الحياة السلمية للمواطنين. منزل خطير للتعرف على العسكرة. أوكرانيا بحيث لا معادية لروسيا لسنوات خلقها الغرب، الحق على حدودنا، ونحن لسنا مهددين، بما في ذلك الأسلحة النووية كما كان الحال مؤخرا. شعبنا أن تفخر بقواته المسلحة. سوف نتذكر دائما رفاقنا الذين سقطوا في السلاح. سنفعل كل شيء لدعم خطة أطفالهم، لتثقيفهم، دعم العائلة والأصدقاء. يرجى الشرف ذكر جنودنا قتل أثناء أداء واجبه خلال عملية عسكرية خاصة في أوكرانيا.
مرحبا بك. نعم. رفاقي الأعزاء، أريد أن أقول أن عملية عسكرية خاصة يذهب في وفقا صارما مع الجداول الزمنية وفقا للخطة. جميع المهام تم حلها بنجاح. عملنا على العطاء من وقت لآخر.